السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتتبعين ديال رضوان ضفير، إخوان الله يجازيكم بخير. شي ناس راه كيبنوا في واحد مسجد، إلا ما تعاونوا معاهم راه باقي المعلم راه يلاه كمل شي لعيبات وباقي ليه الفوق وباقي موالين القبص. الله يجازيكم بخير، راه غادي نحط لكم النمرة ديالو، النمرة ديال الناس اللي مكلفين ببيت الله في الجامع. اللي باغي يصيفط شي حاجة باش ما سخى الله عز وجل يصيفطها ليه، الله يجازيكم بخير. وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: خير للناس وانفعهم للناس. من مسجد دوار فاطمي، الصلاة والسلام على رسول الله. نحن أمام المسجد، كل ما كيشاهد هذا المسجد partage explore، الله يجازيكم بالخير. اقسم بالله العظيم الى النص ديال هاد السلعة خالص والنص ديالو والله ما خالص. كما كتشاهدوا هذا هو المسجد، القباص راه بادي في العمل حتى هو. غادي نرجعوا لكم بعد قليل، نمشيو للمراحيض نشوفوا المراحيض. درنا الدروج على حساب السطح ديال المسجد يوليو يصليو فيه النساء ان شاء الله. هذه المراحيض ديال المسجد اللي مازال ما مصلوحين ما مرطبين، اتجاه السكنة ديال الفقيه. هذا هو البيت ديال الفقيه اللي يجي مسكين راه مرطبو وكيتسنى غا شي محسن ولا شي محسنة يتواصل معنا ولا يعاونونا الناس بالقليل بالكثير باش نزيدو نخلصوا هاد السلعة اللي علينا ونكملوا العمل في هذا المسجد حتى نوقفوه. الله يجازيكم بالخير. اللي ما قادر يدير والو غير ال partage explore، التفاعل مع هذا المسجد، الله يرحم لكم الوالدين. دابا حنا طالعين للسطح ديال المسجد، السطح حتى هو راه النص ها هو تبنى المعلم مسكين حتى هو راه ما مخلص، اقسم بالله العظيم ريال باقي ما شادو وراه مسكين كيخدم والسلعه ما بقاتش عندو. الله يجازيكم بالخير. اللي قادر يجي عندنا يجي، اللي قادر يتعاون معنا بقليل بكثير، الله يجازيكم بالخير. ما تخلاوش على هذا المسجد، راه باقي السطح ديالو راه درنا هذا الصور هذا على حساب الصمعه هي راه باقا ما مرطبه ما حتى شي حاجة، راه باقا كحلة. درنا هذا فين يصليو النساء في ايام رمضان ان شاء الله على التراويح، تراويح يصليوهم هنايا. باقي خاصو الفورما وخاصو زليج جليجي، وحنا كنتسناو شي محسن ولا محسنة يتكلف لينا بالجليج، يتكلف لينا بالسلعه ديال هذا المسجد. الله يجازيكم بالخير. راه حنا واقفين على الجليج واقفين على السلعة ديال المسجد، الله يجازيكم بالخير. ورا الناس كتسنى الفلوس في هذا المسجد. القباص حتى هو اقسم بالله العظيم ما مخلص والله ما شاد شي ريال، اقسم بالله الا سيمانه ومسكين هو خدام. ودابا حاليا اقسم بالله العظيم حتى السلعة راها كملت ليه والله ما مخلصة السلعة. ربي شاهد عليا على الكلام اللي كنقول وراني غنتحاسب عليه يوم القيامة لا كنت كنكذب. اقسم بالله العظيم يا هاد القبص ما مخلص له ولا المعلم ديالو لا السلعة ديالو. جزاكم الله خير. راه حتى الجليجي راه هو مصايب البلاصة ديال الجليج، ولكن راه ما كاينش اللي غادي يخلص او اللي يجيب السلعة. امام درنا لكم الفيديو باش تعاونوا بالقليل بالكثير. الله يجازيكم بالخير في الدنيا.